200 شخص في ساحة الزيتونة بقلب مدينة زيوزو، وقاموا بالإفطار جماعيا علنا. تناولوا السندويشات، المياه المعدنية والمشروبات الغازية وحتى الكحولية أمام دهشة واستغراب أنظار سكان مدينة زيوزو. هذا الفعل الشنيع يعد الأول من نوعه والذي تشهده المنطقة والوطن عموما، كان تحت شعار نعم للتسامح واحترام حرية الغير، وقد أطره الكثير من المناضلين المحسوبين على الحركة الداعية للحكم الذاتي بمنطقة القبائل في غياب تام لمصالح الأمن. الزميل حسن زيزي غطى الحركة وعاد لنا بالتالي. Écoute, attends, l'aéroport d'Alger est verrouillé par respect de la table de c'est par respect de notre religion, à l'islam. Le colonel Zagiz Ahmed va dire que le contre l'islam, non. Elle ne sera jamais tolérée, la guettizouj. زيكتيزوج وتلاحظ كاين اللي متبقر عبد الغاشي الناس مام يتشرمض شويه لكن هذيك انهم بون سونتي مام يبغى يكيف هذه يسوي شوازي يسيزول هذه خير نضروا يزولي هذه راح هذيك ثورة كاين شويه كاين هو الانسان حسب انت كل ربي سبحانه ثورة انك اخذ منك تنزور صار مليح ماشي لان صار من القبائل لان صار ديال الاسلام لان صار كل شيء لا ديون مشيت نفهم قراحه هذيك أشو إن شاء الله نديه ضربة إذا كاس طلب. الجدير بالذكر أن أغلب المتجمهرين هم من المغتربين بفرنسا والذين يلتحقون بتيزي وزو صيفا، وقد تبرأ منهم سكان ولاية تيزي وزو. تبرأوا من هؤلاء مؤكدين أنهم باتوا يعرفون جيدا هذه المخططات القادمة من وراء البحار والتي تهدف لتصوير الولاية على أنها مدينة لانتهاك حرمات الأخلاق والدين، وبالخصوص في شهر رمضان المعظم، مؤكدين أن الولاية هي مدينة الشيوخ والعلماء وحفظة القرآن، ولا يمكن لمجموعة متكونة من 200 شخص أن تسيء لولاية سكانها أكثر